جواز السفر الجزائري رمز من رموز الدولة وسيادتها. على بالكم باللي ال passeport الجزائري هذا اللي راه في يدي رمز من رموز الدولة، ياك؟ راكم متفقين؟ روحوا معايا غير حبة حبة باش نفهمكم، ما تبداوش تضحكوا. روحوا معايا غير حبة حبة. اوبيرا قعد معايا غير انت راك عارف اللعب. احنا ما كناش فايقين، بصح الحمد لله يا ربي كارولين ماهيش وحدها، ياك؟ مين بغيت تشكي واش يدخلك لل commissariat؟ OK، على بالكم باللي الجواز السفر الجزائري رمز من رموز الدولة. على بالكم باللي كي تحلوا الصفحة الأولى تاع الجواز السفر، تحت التصويرة غادي يخرج لكم رقم التعريف الوطني. تحت التصويرة تاعكم غادي يخرج لكم هذا الرقم التعريف الوطني، ياك؟ راكم قاعدين معايا؟ اي واحد يروح يجبد passeport ودروك، اي واحد راه قاعد معايا في ال live يروح يجبد passeport ويخرج هذا الرقم التعريف الوطني، est-ce que كاين تحت la photo ولا مكاش؟ رانا متفاهمين؟ OK، رانا رايحين دوقا دوقا. OK حبيبي، كاع ما تقلقش، راني جايتك. اوبيرا، الرقم التعريف الوطني تاعك اللي في ال passeport elle est où؟ الرقم التعريف الوطني اللي يجي تحت الصورة تاعك كيما نتاعي هذا، وين راه؟ وين راه؟ راهي فارغة هنايا، راكم تشوفوا هنا راه فارغ. elle est ولا elle est où؟ ارواح ارواح ارواح، قابلني قابلني يا محارب الفساد. قال لك ماناش نشوفوا، قارعوا نكبروا لكم التصويره تاع ال passeport. Elle est où؟ Elle est où؟ Elle est où؟ ها وين اختي؟ ما على باليش كيفاش نصغرها البنات. المهم نجيب لكم هذه الصوره. وخر هنايا، مكاش، ماكمش تشوفوا، مكاش، ماهيش باينه. شتو وجهو؟ راكم تشوفوا في وجهو هنايا؟ راني كيما النشرة تاع الاحوال الجويه. هنايا مكاش الرقم التعريف الوطني، ياك؟ الرقم التعريف الوطني تاعك مكاش. Est-ce que كاين passeport جزائري ي existi بدون رقم تعريف وطني؟ جواز السفر الجزائري رمز من رموز الدولة وسيادتها. على بالكم باللي ال passeport الجزائري هذا اللي راه في يدي رمز من رموز الدولة، ياك؟ راكم متفقين؟ روحوا معايا غير حبة حبة باش نفهمكم، ما تبداوش تضحكوا. روحوا معايا غير حبة حبة. اوبيرا قعد معايا غير انت راك عارف اللعب. احنا ما كناش فايقين، بصح الحمد لله يا ربي كارولين ماهيش وحدها، ياك؟ مين بغيت تشكي واش يدخلك لل commissariat؟ OK، على بالكم باللي الجواز السفر الجزائري رمز من رموز الدولة. على بالكم باللي كي تحلوا الصفحة الأولى تاع الجواز السفر، تحت التصويرة غادي يخرج لكم رقم التعريف الوطني. تحت التصويرة تاعكم غادي يخرج لكم هذا الرقم التعريف الوطني، ياك؟ راكم قاعدين معايا؟ اي واحد يروح يجبد passeport ودروك، اي واحد راه قاعد معايا في ال live يروح يجبد passeport ويخرج هذا الرقم التعريف الوطني، est-ce que كاين تحت la photo ولا مكاش؟ رانا متفاهمين؟ OK، رانا رايحين دوقا دوقا. OK حبيبي، كاع ما تقلقش، راني جايتك. اوبيرا، الرقم التعريف الوطني تاعك اللي في ال passeport elle est où؟ الرقم التعريف الوطني اللي يجي تحت الصورة تاعك كيما نتاعي هذا، وين راه؟ وين راه؟ راهي فارغة هنايا، راكم تشوفوا هنا راه فارغ. Elle est ولا elle est où؟ ارواح ارواح ارواح، قابلني قابلني يا محارب الفساد. قال لك ماناش نشوفوا، قارعوا نكبروا لكم التصويره تاع ال passeport. Elle est où؟ Elle est où؟ Elle est où؟ ها وين اختي؟ ما على باليش كيفاش نصغرها البنات. المهم نجيب لكم هذه الصوره. وخر. هنايا مكاش، ماكمش تشوفوا، مكاش، ماهيش باينه. شتو وجهه؟ راكم تشوفوا في وجهه هنايا، راني كيما النشرة تاع الاحوال الجويه. هنايا مكاش الرقم التعريف الوطني، ياك؟ الرقم التعريف الوطني تاعك مكاش. Est-ce que كاين passeport جزائري ي existe؟